انا من توقعون؟ انا اقول سعد الكلب. سعد الكلب يا مرحبا والله يا سعد الكلب. ارحب يا سعد. سعد يا هلا هلا والله سمي. ارحب سعد. وينك يا سعد؟ يا مرحبا والله. مرحبا كيف الحال سعد؟ يا هلا ويا مرحبا. اخباركم؟ اشبه شوي والله. سعد يزينك من بعيد. وينه؟ واضح ان الحلقه ثقيله بدوني. لا والله انها اثقل من الثقيله ابو علي. لكن احنا شلناها اللهم لك الحمد. سعد دم احبك يا سعد. سعد الله يحبك يا حبيبي. ما حبيت الا اللي يحبك. سعد تولد. ها ايش فيك انت جايك؟ داقة امك اللي داقة ولا ايش سالفة؟ يا سعد مشتاق لك يا سعد. مو معي الا محمد وسعد يعني. مكان الجبل ما يغطيه شمري. وينه؟ اسمعك يا سمي وما تشوف شر ومفاقدينك والحلقة بدونك يعني ناقصها شيء. وينك؟ وينك غايب امس الله يهديك؟ الحين تسال غايب وانت ما جيت. هذا والله امه عاد شنو يا سعد؟ ما تتصور ما تتصور كيف الحلقه حلوه بدونك يا سعد. الله يخلي ايامك مثل حلقه اليوم والله يا سعد. الله يسلمك تبادل المشاعر يا حبيبي. اي والله. سعد المؤمن القوي احب الى الله من المؤمن الضعيف. يا اخي شفني انا تعبان وجيت. كيف خليك مثلي يا اخي انت جيت معي سر قوي شوي. ما بقول لنا مخرج خلاص انا اكمل حلقه. اول شيء نرحب بك يا سعد حياك الله والحمد لله على السلامه. تمنينا انك اليوم معنا ولكن خليك تحت يا اخي. وقع المحظور في الغير مرغوب للاسف. اليوم نبدا الحلقه بنجوم كالعاده نجوم برنامج اخر كلام الاستاذ محمد شخبوط. حياك الله. الله يحييك يا اخوي حسن ويعطيك العافيه على الكلام الجميل اللي مستغرب منك. مستغرب منك المقدم البارع وقاري الاصوات الجميله الاستاذ سعد شمري. حياك الله. حياك الله اخوي حسن. وين خالد بن محفوظ؟ شوي غايب. ليش قصدك؟ انا ماني في عينك بشيء يا سعد. لا استغربت حسيت صوت المقدم تغير. مساك الله بالخير يا سعد. خلنا نرحب خالد محفوظ الاسطوره والنجم والمخضرم الذي عاش جميع ايامه نجاح والى القمه. الذي عاش في قريش ما عاد بقله تقولها. الحمد لله على سلامتك يا سعد. كوبي كوبي وين؟ الله يسلمك يا حبيبي. نعتذر اليوم من الساده المشاهدين ان ما جينا نمر بظروف صحيه. من رجعت من حائل وانا فيني تعب. الله لا يوريكم دعواتكم ان شاء الله. ما تشوف شر ان شاء الله وتقول بالسلامه. على خير والله يحفظ الجميع. الله يحييك.